علي؟ وينك اليوم ما مريت لعنا؟ على راسي جايك. بعد شو؟ تقبريني تقبريني يا عزيزتي، تطلعي على قبري تكفنيني، كنت مشغول مشغول. تفضلي. ميرسي. يا ريت اهلك كانوا شي من الخيرات. حسد ولا دقة عين؟ التنتين. عليش؟ شو معك أشرطة فيديو ظريفة كتير كتير؟ جايب لك شريط حلو كتير كتير كتير. حب على كاراتيه على جيدو، romance في كل شيء. منين بتجيب هالكلام الحلو بتحطه بجملة مفيدة؟ ميرسي كتير كتير كتير. ليريا. مع السلامة. أنا بس بدي أفهم ليش بتجيب شرايط فيديو وأنت ما عندك فيديو أصلاً؟ هواية. يعني بتشم وما بتدوق. سميها مثل ما بدك، المهم إني أعمل انتشار للأفلام. إيه شو أنت وكيل مؤسسة السينما؟ يا جماعة رجاء بلا تعليقات سخيفة، وخلوا حقدكم على جنب، خصوصا لما بيكون في ناس غربة. إيه مرة بتقلي حسد، مرة بتقلي حقد، على شو يا حسرة؟ على المعجبات يا نور عيني. وانت السادي على مصروفك اللي ما بيخلص. أنا عم بصرف من جيبي، ولما بطلب منكم بوعدكم.